ايش قد عندك؟ 500 والمليون طايح على مود يتأدب ما شلون عدل. فصلك شد. اخوان البنس. اهلا وسهلا بالساده بالمشايخ المنظورين. صار شمر جعفر المحاولين كثير. الف هلا من منطقتهم الفرات الاوسط الى ان وصلوا محافظة ذي قار، كل خطوة الف. مثل ما تفضلوا السادة والتفوا بحديثهم، موضوع قضاء وقدر، لا بيزعل. الرجل مسبب الحادث قام بالواجب، زيارة المريض، باسعاف المريض، هاي السخافات العادية، واخذ عطوه، واليوم هو محول لاجل الرضا. نحن ساده ان شاء الله في طبيعتنا نكون متساهلين. اول المضحين واخر المستفادين. بس الحقوق محفوظة. الله سبحانه عز وجل ورسوله واهل بيته يحافظون على حقوق الاخرين، خصوصا اذا كان هذا الانسان متعب من الجانب المالي، وان شاء الله هو غلب عمامه وغلب اخوانه، بس دائما المال يكون هو قوام للرجال. هذا الرجل تعرض الى اذى، ضرر، كلكم انتم متابعينه بالمستشفى، عنده بلاتين برجله. اصابات متعددة، هسه احنا مرات اذا اكو بلاتين بالجسم نكتفي بنصف الدية، اللي يسمونها اعضاء يسمونها اصقار، واذا زادت الاضرار تنقص وتتحول من نصف الدية الى اهل العقل والمشايخ الموجودين جنابك الكريم يعرفونها بعض. فاحنا هذا الموضوع نحوله من خانتنا خانتكم، هو ابنكم وانتم ان شاء الله اليوم ضيوفنا، انتم تفصلون واحنا نلبس. جزاكم الله خير، والعيد عيد مبارك على الجميع ان شاء الله، واسال الله لكم الصحة والعافية وطولة العمر. انت قبل قليل اشرت للمال، وانا اريد اقول لك في ايه قرانية، بسم الله الرحمن الرحيم: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. ويوم نسير الجبال فترى الارض بارزة حشرناهم فلم نقادر منهم أحد وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما في أول مرة. هذه أول مرة الناس وقوف. الله يحفظك. لا مرضي. ولا عند الزوامل الصين. انتم مقتنعين تقولون احنا هاي نريد الاصابات كلها المن تنضم لنص الدية. ما نريد زيادة فوق نص الدية. نعم. انا ما من الممكن اليوم اطرد ديواني. كلكم وهم قادمين علينا من الفرات الاوسط. احنا نزونا لرغبتكم نحسبها نص الدية واحنا بخدمة. جزاك الله خير. بارك الله فيك. هذا الطلب مال الديوان. 7. 7 دقيقة 15. طيح اللي ضيعنا. طيح اللي طايح. طيب. هذا السيد. عباس كم سنة انت؟ ايش قد ردت؟ 500 والمليون طايح على مود يتأدب ما شلون عدل. فصلك شد. اخوان البن سعيدي هاي الجماعة مشكورين. شيخ رخصتك خالد. مشكورين مولانا مصطفى كل طال عمرك، رحم الله والديك. وين الشيخ نصيحة؟ اكو.